أهلا بكم من جديد في درس آخر عن برمجة السي شارب. في هذا الدرس سوف نتحدث عن موضوع l'aggregation ou bien الهاز في la programmation orientée objet خاصة في السي شارب. دونك عندنا هنا المين كلاس كما راكم تشوفوا هنايا المين كلاس برينسيبال تاعنا. هنا عندنا دي كلاس كومباني والماناجر والتريني يعني ستاجر تاعنا. دونك ايماجينو درك حنايا في لاغريغيشن باش نشرحوا مفهوم لاغريغيشن، يعني نستعملوا وين نديروا ريجستري هنا ماناجر، نهتموا كما قلت ب نهتموا باغ اكزومبل بالماناجر. في الماناجر هذا واش هي؟ فرضوا باللي الماناجر هذا باش نشرحوا واش المفهوم تاع لاغريغيشن او بيان الهاز ا بروغراماسيون اوبجي. فرضوا باللي عندنا نيم وعندنا باغ اكزومبل ان اي دي، هنا اي دي تاع واش تاع الماناجر. دونك عندنا النيم والاي دي تاع الماناجر، وعندنا باغ اكزومبل ان فونكسيون. فرضوا باللي عندنا فونكسيون بابلك، هذه لا فونكسيون بابلك يعني باغ اكزومبل نقولوا انت ترجع لنا وش هو get id تاع الماناجر. هنا فونكسيون عادي جدا ما عرفناها في فوالا كوم سا. بيان سور واش ترجع لنا الاي دي. فوالا نديرو هنايا return الاي دي. عادي جدا يعني هذه فونكسيون تقدر انت ديفلوبي اي فونكسيون، تقدر ديكلاري نيمبورت كال اتريبيوت اللي هما لي بروبريتي. فوالا دونك هنا نجي هنايا نضيف نوتر كلاس. الكلاس هذه واش هي؟ حنا عندنا ماناجر وعندنا المين الكلاس المين برينسيبال. انا نضيف النوتر ونسميها باغ اكزومبل aggregation دو ماناجر. فوالا لاغريغيشن تاع الماناجر، هذه كلاس لاغريغيشن تاع الماناجر. دونك هذا كونستركتور تاعنا تاع هذه الكلاس. دونك انا باش نشرح لاغريغيشن واش هي. لاغريغيشن في السي شارب او بيان التجميع في السي شارب هو واش هو؟ ايماجينو حنايا من قبل واش كنا نعملو، كنا باغ اكزومبل هذه الكلاس باغ اكزومبل كلاس ماناجر. هنا كلاس ماناجر باش نديرو لها باش نتعاملوا مع باش نقولوا باش نتعاملوا مع الكلاس ماناجر هذه من داخل الكلاس برينسيبال مين هذه باش نتعاملوا نكريو انستانس. دونك نكريو انستانس كوم سا، وفي الانستانس هذه واش هي تاع الكلاس تاعنا ماناجر. ابري كيما قلت بالانستانس هذه تاع الكلاس نلحقوا لي بروبريتيز كالعاده يعني ما كان حتى شيء. نلحقوا الاي دي نلحقوا النيم ونمدوا باغ اكزومبل النيم تاع الماناجر. فوالا كوم سا. دونك هذه هي يعني كيفاش نتعاملوا بين كيفاش نتعاملوا بين كلاس في هذه بروبريتي ودي ميثود من الكلاس برينسيبال بالانستانس تاع الكلاس. واش رايكم دركا لو كان نقول لكم ننساو البروغرام برينسيبال هذا؟ يعني هنا واش درنا حنا؟ كرينا انستانس ومن بعد عملنا انيسياليزاسيون. هنا انيسياليزينا النيم تاع الماناجر، بعد ابري نديرو له باغ اكزومبل افيشاج، نعملوا له عمليه ديسبلاي في الكونسول. بيان سور الكونسول اللي ينتمي للمين برينسيبال لا فونكسيون تاعنا برينسيبال، لانه اول بروغرام تيكزيكيتا هو لا فونكسيون مين برينسيبال. دونك واش رايكم باش نفهموا مليح مفهوم الاغريغيشن وبيان الهاز في سي شارب؟ يعني هذو لي بروبريتيز تاع هذه البروبريتيز تاع النيم يعني نلحقوا لها من داخل الكلاس، نوصلوا لها من داخل الكلاس. واش نوصلوا لها من داخل الكلاس هذه كي سابيل الاغريغيشن ماناجر. واش نديروا؟ نفس الشيء يعني. واليوم تاع نكتبوا هذه كاع هنا الانستانس هنايا نهزوها نحطوها هنايا بهذا الشكل. وشوف كيفاش كتبها لنا هنايا بريفيت كلاس الماي ماناجر.
المين ماناجر هذه هي عباره عن كلاس، ولكن مش كيما هي الكلاس هنا كيما نشوفوا اجريجيشن كلاس. انا كنت تكاو هنا، شوف هنا اش يعطينا هنا كلاس اجريجيشن، هنا لا كولاد هذا كلاس اجريجيشن. كي نتكاو على الماي ماناجر شوف عطانا كلاس ماي ماناجر مي بريفيت خاصه. واش معناتها خاصه؟ معناتها نستعملوها غير داخل سكوب الكلاس هذا. دونك هذه الماي ماناجر اللي هي هذه كرينا منها وشيه. هنا ما تقدرش تقول لي من الماناجر جينا هنا كتبنا الماي ماناجر انستانس دو كلاس، هنا نسموها انستانس دو كلاس. هنا ما تصبحش انستانس دو كلاس، هنا تصبح المين كلاس هذه هي كلاس اجريجيشن للكلاس ماناجر، وبيا المين كلاس هي عباره عن الهازئه للماناجر. دونك هذا هو لا ديفيرونس. يعني كلاس تتعامل مع الكلاس برينسيبال تسميها الانستانس دو كلاس، يعني انستانس تاع الكلاس ماناجر. هنايا نفس السانتاكس مي تسميه اجريجيشن تاع الكلاس ماناجر، وبيا الهازئه تاع الكلاس ماناجر. دونك كيفاش نلحقوا لي بروبريتيز و لي ميثود؟ كيما نلحقوا لي بروبريتيز و لي ميثود من داخل الكلاس برينسيبال. كيفاش من هذه لا ميثود نلحقوا لها من نتعاملوا معها من كلاس واحده اخرى؟ نقدروا نديروا ان نوتر كلاس هنايا، وهي عباره واش هي عباره عن كلاس اجريجيشن للماناجر. يعني لي ميثود و لي بروبريتيز تاع الماناجر نلحقوا لهم من الكلاس هذه. ندمنا نلحقوا لهم ان نوتر كلاس هنا بايثون نكريوها تولي هذه الكلاس تعتبر هي اجريجيشن لهذه الكلاس. كيما هنايا هذه الكلاس تعتبر اجريجيشن كلاس. علاش؟ لانه كريينا اجريجيشن من الكلاس هذه، وفي الاجريجيشن هذه واش هي نسيو نلحقوا لي بروبريتيز و لي ميثود تاعوه. باغ اكزومبل نيم، نلحقوا النيم. النيم هذا باغ اكزومبل نعطيو له انيسياليزاسيون، يعني انيسياليزيوه نقولوا باغ اكزومبل احمد. وكما راكم تشوفوا هنايا يعني باش هذا النايم يعني احنا عملنا له انيسياليزاسيون هنايا، مي حنا نعرفوا باللي كيما هنا حنا نعملوا انيسياليزاسيون يديرنا حتى ايرور، ومن بعد نعملوا كونسول. ايضا نجيو هنا نديروا كونسول دوت رايت، يعني ما يعملنا ولا شيء تاع خطا. علاش؟ لانه كونسول يعني الكونسول يتواجد في المين برينسيبال. هي ليدي الكونسول تاعنا يتواجد هنا في المين برينسيبال، يعني ما يديرنا حتى اشكال. ايماجينو درك انت جيتي انيشاليزي هنايا وتقول لي كونسول، تعمل لي كونسول هنا هذا لا يجوز. يعني لا يجوز انك تهز الكونسول يتواجد غير في المين برينسيبال، لا يجوز انك تعمل هذا الشيء. شوف يعني يقول لك خطا. كيفاش قال لك هنا unexpected symbol، يعني هذا لا يجوز. يعني لا يجوز انك تعيط للكونسول من هنا. الكونسول غير من جهه المين برينسيبال. مي نقدروا الاجريجيشن هذه تاعنا لحقنا النايم وسميناه احمد، مي نقدروا نستعملوه دوطر مانيير. باغ اكزومبل نستعملوه في ان فونكسيون، في ان ريتورن، نستعملوه في ان ريتورن. فوالا نستعملوه في ان ريتورن تاع واش؟ تاع ان فونكسيون بابليك. باغ اكزومبل بابليك، وهذا الريتورن نيم راح يكون سترينج لانه راح ترجع لنا نيم. سترينج هذه باغ اكزومبل نقولوا جيت نيم، عفوا نقولوا هنا نيم تاع واش؟ تاع الماناجر. فوالا فونكسيون عادي جدا. هذه طريقه باش يعني نينيسياليزيو واش درك هنا ما ولا عندنا حتى ايرور. علاش؟ باسكو طريقه لا فونكسيون استعملنا حيله اللي هي طريقه لا فونكسيون باش نينيسياليزيو النيم هذا من لاغريغيشن تاع واش؟ لاغريغيشن تاع الكلاس ماناجر. مي هنايا نينيسياليزيو بلانستونس تاع الكلاس في الكلاس برينسيبال وين يتواجد الكونسول. ميم هنا الكونسول يبقى غير معرف. يعني كنت تحب انت باغ اكزومبل تحب تافيشي الكونسول يبقى غير معرف، لانه الكونسول معرف الا في المين برينسيبال. غادي نفرغ منها. هذه باغ اكزومبل لا بروبريتيز هذه. ايماجينو الاي دي هذه وبيان الاي دي هي بروبريتيز. ايماجينو نعرفوا الاي دي هنا. اي دي هذا نعرفوا ان كونستانت، باسكو كونستانت راح نمدوا له قيمه. فرضوا بلي ندوا له قيمه 1. فوالا هنا كونستانت تجي هي الاولانيه، بعد سترينج
بريدي سترينغ. فوالا ايماجينو درك عندنا هذا كونستانت، هذا كونستانت 1 وعندنا واش هو، عندنا ميثود